عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة 132 من قائمة التكلم باللغة الفرنسية بطريقة حديثة. إذن مشاهدينا الكرام، سنتكلم اللغة الفرنسية إن شاء الله جميعا، وسنتعلم اللغة الفرنسية جميعا بطريقة حديثة. وقبل أن أبدأ مشاهدينا الكرام الدرس، لابد أن أذكركم فقط لمن التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. اضغط على علامة إي وسط دائرة في أعلى الفيديو وستجد جميع قوائم تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. إذن مثلا سأتكلم الآن عن سامي. سأقول بعد التدريب سامي سوف يبدأ العمل، أو بعد التدريب سعد سوف يبدأ العمل. إذن بعد دائما تعني après. تدريب أي التدريب على شيء ما، فعل شيء ما، نقول le stage. سامي سوف يبدأ العمل. سامي va commencer à travailler, أو le travail. Va commencer le travail أو va commencer à travailler. إذن après le stage, Sami va commencer à travailler. إذن après بعد le stage التدريب، سامي اسم va commencer سوف يبدأ à travailler العمل. إذن قلنا va commencer. سنعوض سامي مثلا بإيل. عفوا، il va commencer. إذن سامي يمكن أن نعوضه بأن pronom personnel. هذا يسمى ضمير شخصي. pronom personnel ضمير شخصي il، وسامي c'est un nom. إذن il va commencer. ولكن يمكن أن أتكلم عن نفسي وأقول après le stage je vais commencer. سأبدأ je vais commencer à travailler. ويمكن أن أتكلم عنك أنت أو أنت سيدتي. سأقول أنت أو أنت ستبدأ العمل، سوف تبدأ العمل. سأقول tu vas. إذن سأقول لك سيدي أو سأقول لك سيدتي après le stage tu vas commencer à travailler. Après le stage tu vas commencer à travailler. إذن قلنا je vais, tu vas, il va. ولكن إذا أردت أن أتكلم عن مجموعة مثلا، أنتم مثلا، vous. أنتم تعني vous. إذن vous allez. إذن vous allez commencer à travailler. Vous allez commencer à travailler. Après le stage, vous allez commencer à travailler. إذن بعد التدريب ستبدأون أو سوف تبدأون العمل. نو سأتكلم عن نو، نحن، مجموعة نو. سأقول nous allons commencer à travailler. إذن après le stage nous allons commencer à travailler. إذن الجملة الأصلية هي après le stage سامي va commencer à travailler. بعد التدريب سامي سوف يبدأ العمل. سوف يقوم مثلا بتجارب للبدء. إذن سوف يقوم بتجارب عندما نريد أن نجرب شيئا ما. سأجرب أن أضع مثلا الملح في الطعام. سأجرب أن أفتح الباب مثلا بشيء آخر غير المفاتيح. سأجرب مثلا أن أكتب رسالة مثلا. إذن كلها تجارب. نقول il va faire des essais pour commencer. Il va faire des essais pour commencer. إذن il va.
هنا il عوضت سامي. إذن il va faire سوف يقوم des essais أي بتجارب. pour commencer للبدء يعني après le stage سامي va commencer à travailler. بعد التدريب سامي سوف يبدأ العمل. إذن il va faire des essais سيقوم بتجارب في عمله. وإذا أردت أن أقول سأقوم بتجارب في عملي سأقول je vais faire des essais pour commencer. Je vais faire des essais pour commencer. Tu vas faire. إذا أردت أن أقول أنت أو أنت سيدتي سأقول tu vas faire des essais pour commencer. سوف تقوم بالتجارب للبدء. إذن tu vas faire سوف تقوم أنت des essais أي التجارب pour commencer. إذا تكلمنا عن سامي va commencer وأيضا il va faire des essais pour commencer. إذا commencer البدء. يمكن أيضا أن نقول وبعد ذلك سنضع وبعد ذلك لكي نربط بين الجمل. وبعد ذلك أو وبعد إنه لا يعرف مثلا إذا كان هذا يعمل بشكل جيد مثلا لأنه سيفتح مثلا متجر سنقول et après il ne sait pas si ça marche bien il ouvrira peut-être sa boutique. Et après نقول et après وبعد il ne sait pas إنه لا يعرف. يمكن أن نحذف ne pas ونقول il sait يعرف إنه يعرف. إذن سنعيد ne pas il ne sait pas إنه لا يعرف si ça marche bien إذا كان هذا مثلا أو إذا هذا يعمل بشكل جيد. il ouvrira peut-être sa boutique. سيفتح أو سوف يفتح على الأرجح متجره. إذن هنا معروفة وهي دائما تعني après تعني دائما بعد. il ne sait pas قلنا il sait يعرف. إذا ne pas تعني لا. il sait هو la conjugaison du verbe savoir au présent. يمكن أن نقول il sait أو je sais أنا أعرف. je ne sais pas أنا لا أعرف. je sais أعرف أو tu sais تعرف. tu sais تعرف أو tu ne sais pas لا تعرف. si أداة الشرط si إذا ça هذا marche bien marche يعمل وهو فعل marcher مصرف إلى الحاضر. il marche bien أي يعمل جيدا. نقول في اللغة الفرنسية ça marche bien هذا يعمل جيدا. il ouvrira. إذن هنا le futur. إذا تكلمنا عن ouvrira il ouvrira نتكلم عن المستقبل. سيفتح في المستقبل سيفتح. إذن le verbe ouvrir مصرف إلى المستقبل. il ouvrira. إذا أردت أن أقول سأفتح أنا في المستقبل سأقول j'ouvrirai peut-être sa boutique. j'ouvrirai peut-être sa boutique. إذن j'ouvrirai. وإذا أردت أن أقول أنت أو أنت سيدتي سأقول tu ouvriras avec S. tu ouvriras peut-être ta boutique. tu ouvriras peut-être ta boutique أي ستفتحين أو ستفتح على الأرجح متجرك.
إذا هنا قلنا ما بوتيك أي متجري أنا. تا بوتيك متجرك أنت. تا بوتيك سا بوتيك متجره هو سا بوتيك. واستعملنا ما تأس ولم نستعمل مون طون سون لأن بوتيك مؤنث. لا بوتيك مؤنث فيمينا لذلك استعملنا ما تاسا لم نستعمل مون طونسون. مون كايي طون كايي سون كايي. مون كايي دفتري طون كايي دفترك سون كايي دفتره. إذا مون طون استعملت هنا لأن لو كايي مذكر. إذا مشاهدينا الكرام أنا أطبق القواعد أمامكم لكي تستفيدوا أكثر ولكي تستطيعوا التكلم باللغة الفرنسية. إذا يمكن أن نقول أنه يرغب في بيع الأوشحة والمجوهرات أو الأحزمة مثلا أو السيارات أو ما شابه. إذا il aimerait vendre des foulards, des bijoux ou des ceintures. إذا il aimerait vendre إنه يرغب أو يرغب vendre في بيع دي فولار أي الأوشحة. الوشاح هو جمع وشاح. الأوشحة دي فولار. إذا حذفنا اس وقلنا فولار هو الوشاح وإذا أضفنا اس تصبح الأوشحة. ولكن أطلب منكم مشاهدينا الكرام أن تكتبوا في التعليق الترجمة الحرفية لفولار مثلا باللغة العربية أو بلهجة بلادكم. إذا دي بيجو والمجوهرات ou des ceintures أو الأحزمة. il aimerait vendre des foulards, des bijoux ou des ceintures. هنا أو للاختيار أو تعني أو. سأكمل النص مثلا أو الجمل. إذن نقول مثلا لديه أصدقاء فنانين الذين يصنعون المجوهرات. إذن أصدقاؤه فنانين في صنع المجوهرات. سنقول il a 10 amis. j'ai des amis أو tu as des amis أو il a des amis artistes qui créent des bijoux. إذن قلنا لديه des amis أصدقاء artistes فنانين qui créent الذين يصنعون المجوهرات. إذن il a des amis artistes qui créent des bijoux. il a des amis لديه أصدقاء. لديه artiste أي فنانين الذين يصنعون دي بيجو المجوهرات. إذا مشاهدينا الكرام لديه دي زامي أصدقاء. إذا أردت أن أقول لدي أنا أقول j'ai des amis. وإذا أردت أن أقول لديك أو لديك سأقول tu as des amis. وإل a des amis أو elle لديها هي وليس سامي. مثلا نانسي لديها il a des amis لديها أصدقاء. مثلا لدينا نحن نقول nous avons des amis. لدينا نحن. vous avez سنضيف EZ. لديكم أنتم vous avez des amis لديكم أصدقاء. ils ont des amis لديهم أصدقاء. artiste des amis artistes. يمكن أن نقول
ils ont un ami artiste. لديهم صديق. un ami. وسنحذف s. وسنحذف s هنا. إذن ils ont un ami artiste. إذن un ami artiste. ils ont un ami artiste. لديهم صديق فنان. لديهم صديق فنان. إذن il a des amis artistes qui crient des bijoux. لديه أصدقاء فنانين الذين يصنعون المجوهرات. يمكن أيضا أن نقول لديهم الكثير من المواهب وسيرغبون جدا في بيع إبداعاتهم. أصدقاء سامي لديهم الكثير من المواهب. مثلا سنستعمل ils ont الكثير beaucoup de talent. المواهب les talents. et ils aimeraient bien vendre leur création. وسيرغب في بيع إبداعاتهم. هو سيرغب في بيع إبداعاتهم. leur création. إذن création هو الإبداعات والخلق. création الإبداع أو الخلق. إذن ils ont beaucoup لديهم الكثير. قلنا j'ai لدي, tu as لديك, il a لديه, ils ont لديهم beaucoup الكثير. ils ont beaucoup لديهم الكثير من المواهب de talent. et تعني و سيرغبون مثلا bien vendre leur أي سيرغبون جدا vendre في بيع leur création إبداعاتهم. إذن هنا il aimerait عفوا وسيرغب هو وسيرغب il aimerait وسيرغب bien vendre leur création. إذن لديهم الكثير من المواهب وسيرغب سامي جدا في بيع إبداعاتهم. إذن ils ont beaucoup de talent. ils ont beaucoup de talent. ils aimeraient bien vendre leur création. يمكن أن نقول مكان leur أن نقول mes créations أي إبداعاتي tes créations إبداعاتك أنت. أو يمكن أن نقول nous créations إبداعاتنا nous créations إبداعاتنا vous créations إبداعاتكم leur création إبداعاتهم leur création. إذن leur création إبداعاتهم. إذن مشاهدينا الكرام سأقرأ الجمل التي قمت بتركيبها وسأقف عند الروابط. إذن après le stage Samy va commencer à travailler. après le stage Samy va commencer à travailler. يمكن أن أقول أيضا après le stage je vais commencer à travailler. إذن après هي من الأدوات التي نستعملها في الربط أو في تركيب الجمل وهي تعني بعد. après le stage Samy va commencer à travailler. il va faire des essais pour commencer. يمكن أيضا أن نقول je vais faire des essais pour commencer أو tu vas faire des essais pour commencer. إذن هنا pour commencer. إذن pour هي من الروابط أيضا et après. et après هي ربطت بالأحرى الجملة الثانية مع هذه الجملة. et après il ne sait pas si ça marche bien. إذن يمكن أن نقول et après je ne sais pas si ça marche bien. je verrai peut-être ma boutique. إذن غيرت هنا وأيضا هنا في il sait وضعت je sais وهنا وضعت je verrai وهنا وضعت ما. كنت أريد أن أتكلم عن نفسي إذن سأغير لكي يتضح لكم الأمر. je sais أنا أتكلم عن نفسي ليس سامي. et après je ne sais pas si ça marche bien
j'ouvrirai peut-être ما بوتيك. إذا أردت أن أغير الجملة وأتكلم عن نفسي فيمكنني أن أغير مثلا جو وما. إذا بكل سهولة يمكن أن أغير الجمل. إذا سأتكلم عن سامي et après il ne sait pas si ça marche bien il ouvrira peut-être sa boutique. إذا et après و peut-être et après وبعد peut-être. إذا على الأرجح il aimerait vendre des foulards, des bijoux ou des ceintures. Il aimerait vendre des foulards, des bijoux ou des ceintures. إذن هنا أو هي من ربطت بين bijoux وسانتور، ولا نضع des foulards ou des bijoux ou des ceintures، نقول des foulards, des bijoux ou des ceintures. إذن il a des amis artistes qui créent des bijoux. هنا qui الذين ils ont beaucoup de talent. Ils aimeraient bien vendre leur création. هنا ربطت أيضا بين الجمل وتعني leur création. إذا مشاهدينا الكرام أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وما أريد أن أشرحه لكم هو أنه يمكنكم مشاهدينا الكرام أن تشكلوا جمل أو تركبوا جمل بهذه الطريقة. فهو من السهل أن تضع جمل باستعمال لا كونجيغيزون، وأنا لا أحاول أن أقول لكم هذا لا كونجيغيزون أو هذه الصرف والتحويل، وأحاول أن أصرف الفعل، وأحاول أن أركب الجمل بطريقة بسيطة باستعمال القواعد، وأحاول أن أبسط قدر ما أستطيع. وأطلب منكم فقط مشاهدينا الكرام أن تشاركوا أنتم مع أصدقائكم وأحبابكم لكي تعم الفائدة. شاركوا معهم هذا الفيديو عبر الفيسبوك أو تويتر أو الواتساب بالضغط على بارتاجي أو مشاركة. إذا ضغطتم على بارتاجي أو مشاركة ستجدون جميع وسائل التواصل الاجتماعي. وأيضا يمكنكم مشاهدينا الكرام أن تشاهدوا برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. لمن التحق بنا مؤخرا يمكنه أن يشاهد البرنامج بالضغط على علامة إي وسط الدائرة في على الفيديو على الجهة اليسرى، أو الضغط على لا لونغ فرونسيز وهو اسم القناة وهو أسفل الفيديو مباشرة. وأيضا يمكنكم الضغط على الروابط في خانة الوصف وفي خانة التعليق. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم. وشكرا لكم.